بود الانسان معرض الى كل شيء. اي. معرض للظرف الحلو والمو حلو. زين. المو حلو الناس تقول عليه مو حلو، مو منك وبيك. اكيد. منك وبيك يوقف لك بالمرة بالحلوه. هاي متين منها. صحيح. انا طحت بشده، انا ما مسوي ذنب، ما عندي ذنب، لكن اجت لا ارادية. شنو هاي الشدة؟ يعني ما مو حلوة اذكرها. انا هي كلها كتبت في التعليقات، بس هو الموضوع مو غلط، يعني حكيم انسجن. انا ايه هو انسجن. ايه انسجن. وتهمه كلها تدري بيها باطله، او باطله مو كانت ناس مقصوده واتجهت بالانسان. والمنو بيعرفون كل الزين انا ما عندي هذا الشيء. زين. اي. انسجنت، شنو اللي صار؟ انسجنت. كنت المتوقع هم يجون. ايه. ما اجوا. ايه. واللي توقعتهم ما يجون اجوني. صارت عكس. دائما بالشدة اللي يبين العكس. ايه. زين. المهم طلعت منها الحمد لله. يعني شغله محامي وما محامي ما وقفوا لك؟ ماكو لا يعني جاية ما جوني يا محامي. عبود والله جاية ما جوني. خوش طلعت منها والحمد لله والشكر. زين انا وصلت للبيت، انت تعال لي. يعني غير تجيني مثلا شو مسوي؟ ايه. انا لو عندي شيء ما اطلع. صحيح. مو صحيح؟ اكيد. يعني خصوصا انه اقرب الناس تخلت عنك. يعني هنا يعني حتى ما ترهم انه شغله رشوة او غير شيء. يعني هنا يصير الظرف ظرفين. صحيح. فهمني؟ يصير الظرف ظرفين، يعني الغريب عادي ما عندك وياه شيء، بس منك وبك لازم يجي. زين. حتى بعد ما طلعت من السجن ما حد وصل. هم ما حد وصلني. زين. فقلت قل لي ايش قبضت من الربع؟ من الاخوان ايش حصلوا؟ غير الحزن والنايحه. ومن دون كل هاي الخلق صاحت علي الصايحه. الصايحه. وتصيحت وانا العتق لا كاظه ولا لايحه. لا لايحه. الله عليك. ولا من تلقيت اللي اجت. ايه. لا تشلبت بالرايحه. الله. وقضيتها وين ما وفوا انطق واقول انطايحه. الله عليك. بس هسه لا كل شيء انتهى. ومن الربع جريت اذن. وعرفت اخوي وشامتي. وشقيت كل صورة بعد خاف من اباوع بها حن واتذكر المو مالتي. الله الله الله. كم دوب اسود وجهه. حشاك. هم زحمة من مرايتي. الله. مليت من ضحكة كذب. كاف انا هم دم ولحم، كاف اضحك الكتالتي. الله الله. شنو منعوا فنهم اطق؟ لا والله. لو ينقطع عن الهوى، لو ما اعيش براحتي. لا والله مو هيك الحكي. ايه. الموت مو بيد البشر، بيد الله يوم وساعته. الله. قالوا لهم شده وقضت وبخير صارت حالتي. الله. والطيبه منا وانتهت، ما صاحب اي واحد بعد كافر ده صاحب راحتي. الله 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 الله. قولوا لهم، قولوا لهم شده وقضت. ايه. وبخير صارت حالتي والطيبه منا وانتهت، ما صاحب اي واحد بعد كافر ده صاحب راحتي. يا سلام. الما وقف لي بضي جمس. ايه. قالوا له باكر لو متت لا يوقف على جنازتي. لا يوقف على جنازتي. الله. لا يوقف على جنازتي. الله. وقالوا لهم عين البكت. ايه. جبت لها ضحكه ظل عمر، ضحكه اكبر من ولايتي. الله. ضحكه اكبر من ولايتي. الله عليك. الله عليك حبيبي. اول شيء انا اسف. لا حبيبي والله دموعك غالية. فدوى لك. وهاي رجفتك وتوترك. الله يحفظك. بس هذا دليل انه كل شيء اللي حكيته حقيقة بالحرف الواحد. فدوى لك. وشخصيا كلش تاثرت وياك، يعني بالقوم سيطر على دموعي. الله يحفظك. فدوى.